انا تعشته عندي على الكاميرا. شبيه كورت كوبين. وصل. هلا اليوم شو رح ينبسطوا على اليوتيوب وكله بده يطب. هديك زتها اتلت اتلت. هلا مين بتزقف لمين ما حدا عارف انه، عرفت كيف؟ بس كلهم مبسوطين. هلا بالنهاية انه Arab Got Talent. عرب عرب. هذا حدث ولا تنبؤ؟ ما عم يستلم الجالي، ما عم يستلم. جاي هي هو. هي اللي بدها قبل ال interview، بعد ال interview ما يجي. ضيع وقت عليه. هو كله بيجوا الا بالفيلمات الرعب. حاضرين شيء؟ نحن انا مش نايم مثلا، مبدئيا اللي لازم يكون نايم. لو كانت حمراء ايه كانت red carpet غير شكل، بس هيدي gray. معقول يصفي مثل رماد السيجاره. لكن في سمع okay تكسر معه ليش نخ معش قام عم بياخذ منزوعة يعني منزوعة. هون عم بياخذ سنسة عضله. صباحو bonjour. عصفورين حجر واحد. شو عم تلعب فيديش؟ هو two competitors. Tomb Raider. Tomb هون driver هون ما شاء الله. New style of Undertaker. في خطورة بالموضوع ها؟